كنت في الحلقه اللي فاتت كلمتك عن مدينه النحاس الاسطوريه، وهكمل لك بقى بعد ما جنود موسى بن نصير وصلوا قضوا الليل الاكثر رعبا قدام اسوار المدينه، وسر الاصوات اللي هم سمعوها والحاجات اللي هم شافوها طول الليله ديت. لما الحمد لله ربنا اكرمهم والليله المرعبه اللي هم قضوها قدام اسوار المدينه عدت، اول ما طلع الصبح على الجنود فضلوا يكبروا الله اكبر، لان هم فعلا ما كانوش مستحملين اللي كان بيحصل معاهم طول الليل. وهنا موسى بن النصير قرر ان هو يجيب حد من الفرسان بتوعه ويبعته يلف حوالين المدينه كلها عشان يشوف اذا كان في باب او فتحه يقدروا ان هم يدخلوا منها. وفعلا جاب الفارس وبعته، وفي روايات بتقول ان الفارس فضل يومين كاملين بيلف حوالين اسوار المدينه، وفي روايات تانية بتقول ان هو فضل يلف 6 ايام ورجع في اليوم السابع، وقال لموسى بن النصير ان هو ما وصلش لاي حاجه وما لقاش اي فتحه او باب يقدروا ان هم يدخلوا منه. فقرر بقى وقتها ان هم يجمعوا الامتعه بتاعتهم ويكدسوها فوق بعضها عشان يطلعوا فوق السور، لكن الامتعه ما كانتش كافيه باي شكل من الاشكال ان هي تطلعهم فوق. فهنا قرروا ان هم يعملوا سلالم من حبال ويرموها فوق السور ويطلعوا عليها. والفكره